الانسان مو الدم واللحم، الانسان الدم واللحم بشر يصير جيفه، بعد تخليه بالقبر يومين يتحول الى جيفه. الانسان الموقف، التربية، الاخلاق. انت تعرف انك الدنيا فانيه، الدنيا خالصة، انت راح تموت، تموت سواء تعيش على سرير من الذهب او تقعد على حصير او تعيش وانت بامان او تعيش وانت نتيجتك موت. طيب انت ليش ما تبطي من روحك؟ انت ليش ما تقعد؟ ليش تشبع ذل لخشمك؟ شايل من انت؟ ها؟ اطب لينا، انت تلقى كل واحد له معاملة خاصة. اي نعم، هذا منا وهذا منا وهذا رايح ما ادري وين. ها؟ طيب شلون الله يرحمنا؟ ما ممكن يرحمنا، ما متناصفين، قانون السماء ما يشتغل عندنا.